Introduction à la biologie cellulaire chapitre 1. أول حاجة غنديروها هو الديفينيسيون ديال البيولوجي cellulaire. La biologie cellulaire est une science qui étudie les structures, le fonctionnement et le comportement de divers types cellulaires, animaux, végétaux ou bactéries. البيولوجي هو واحد العلم كيدرس لنا البنية والوظيفة ديال مختلف أنواع الخلايا د الحيوانات والنباتات والبكتيريا. Le principe de la théorie cellulaire. La théorie cellulaire est basée sur 3 principes. Tous les êtres vivants sont constitués de cellules. كل الكائنات الحية كتكون من خلايا. Toute cellule provient d'une cellule préexistante. كل الخلايا تأتي من خلية سابقة الوجود. La cellule est la plus petite unité de vie. الخلية هي أصغر وحدة في الحياة. دابا غادي نعطيو التعريف ديال لا cellule. La cellule est l'unité fondamentale de tout l'organisme vivant. الخلية هي الوحدة الأساسية ديال كل الكائنات الحية. On a deux types de cellules. عندنا le premier type اللي هو البروكاريوت et le deuxième type اللي هو الأوكاريوت. La cellule prokaryote n'est pas un vrai noyau. ما كيكونش عندها واحد النواة حقيقية. كيكون عندنا presque tout unicellulaire كيكونوا كلهم عندهم unicellulaire خلية واحدة ولا ADN كيكون circulaire. المهم ال ADN ديما كيكون دائري دائما واللي كنسموه ايضا بالنيكليويد كيكون ليبر دون السيتوبلازم حر في السيتوبلازم. La cellule prokaryote absente de غياب الميتوكوندري والريتيكولوم plasmique appareil de Golgi ou les ozomes. Les prokaryotes sont divisés en deux groupes. عندنا البروكاريوت كتنقسم لنا لجوج انواع ديال البكتيري. عندنا لي archaeobactéries et l'eubactéries. الأوباكتيري existe dans notre environnement. الأوباكتيري هما داك النوع ديال البكتيريا اللي كيعيش في المحيط ديالنا بحال مثلا البكتيريا اللي كاينه في التربه، البكتيريا اللي كاينه في الماء. المهم بصفه عامه هما البكتيريا اللي كاينين في المحيط ديالنا. والاركيوباكتيري sont souvent des extrémophiles qui peuvent vivre dans du milieu extrême. هما عكس ديال الأوباكتيري بحال مثلا دوك لي فيفون اللي كيعيشوا دوك البكتيريا اللي كيعيشوا في اعماق ديال البحار. دابا غنهضروا على البكتيري بصفه عامه. اتر انوسيلولاي دو بوسيتاي. اتر انوسيلولاي كتكون مكونه من خليه واحده. دو بوسيتاي كتكون صغيره بزاف ما يمكنناش نشوفوها بالعين المجرده، خصنا ضروري الميكروسكوب باش نقدروا نشوفوها. المهم هي واحد الشيما ديال البكتيري كتكون انطوري بواحد البوا بكتيري كيكون قاصح بزاف والميمبران بلازميك هادو كيكونوا عندنا في الميليو اكسترن. بالنسبه للميليو انترن كيكون عندنا فيها واحد العضيات بحال ريبوزوم، نيكليود، سيتوبلازم. Il faut distinguer entre une bactérie pathogène et une bactérie non pathogène. يمكن لينا نميزو ما بين البكتيريا الممرضين والبكتيريا الغير ممرضين. دابا غنشوفوا لا سوليل بروكاريوت اوتوتروف. قبيله شفنا لا سوليل بروكاريوت الاوتوتروف ودابا غنشوفوا لا سوليل بروكاريوت اوتوتروف. La cellule prokaryote autotrophe est un organisme pour synthétiser ses aliments organiques à partir de la matière inorganique par photosynthèse grâce à la présence de la thylakoïde. يعني هو واحد الكائن اللي كيقدر انه ينتج المواد العضويه المحتاج ليهم انطلاقا من ماده غير عضويه. باغ اكزومبل ديال السيانوباكتيري اللي كتقدر دير لنا الفوتوسينثيز يعني التركيب الضوئي. يعني هي اللي كتقدر انها تحول الطاقه الضوئيه الى طاقه كيميائيه. دابا نشوفوا المورفولوجي ديال السيانوباكتيري حتى هي عندها فيغ الاكستيريور عندها واحد لو بروا بكتيري اللي كيكون قاصح وواحد الميمبران بلازميك. هاد جوج كيكونوا عندنا فيغ الاكستيريور. دابا غنشوفوا فيغ الانتيريور عندها واحد الميمبران انتراسيتوبلازميك اللي كيكون غني بالبيغمون كلوروفيلين اللي الدور ديالهم اللي كيديروا لنا هما اللي كيعطيو الكولور وكيدخلوا حتى في لي فوتوسينثيز في التركيب الضوئي. من بعد كنلقاو عندها حتى هي واحد الريبوزوم نيكليويد وكنلقاو عندها واحد الغوتي ليبيديك. هنا غينتهي الفيديو ديالنا. نتلاقاو في فيديو جديد اللي غادي نهضروا فيه على لا سوليل اوكاريوت.